فاس يا فاس، طلبوا مني أهل الفاس الهدية، قلت ليهم على راسي وعينيا، خيركم سابق على جارتكم المكناسية، غنعيشوا جميع حكاية فاس تاريخية. وبدربة بالفاس طلعت زين السمية، فاس بيد شريفة إدريسية. فاس يا فاس رحبت بكل جناس، بالأمان كانت ليهم دفء ولباس، الأهل الأندلس هدلت ليهم النفاس، وأهل القيروان توانسة سقاتهم بما ورد كاس بكاس، وسكان الملاح نساتهم من عذاب الحروب الوسواس، وحباب زواغ المضياف هدا أرض الساس، والبطل يوسف بن تشافين ريب سوار الغيار بالتسياس، وفتح ابواب الخوت بالصلح وقضى على العكاس. فاس يا فاس يا زينة القواس، تحس بأحيائها ببصمة أموية، وترابها بركة وإرث زناتية، ومعالم مرابطية، وعرصات جميلة موحدية مرينية. هذا يا ناس فاس العاصمة الروحية الثقافية العلمية، معالمها العتيقة التاريخية، روعة مدرسة العطارين والفسيفساء الزخرفية، وجامعة القرويين وكرم فاطمة الفهرية، باب بوجلود وباب فتوح تحف فنية، وباب جبالة وباب السمارين ما يتلفوا عليا، وفي قلبي مسجد الرصيف ومتحف الفنون الخشبية، متحف البطحة والمدرسة البوعنانية، دار الدبغ وسوق العطارين الزاهي بالعطرية، وسوق الحنة اللي فيه العكر الفاسي وأجمل سبنية، إبداع سوق الصفارين والنقش على البراد والسينية، وجمال الحدائق وجنان السبيل والخضورة الربيعية، أهل العلم والملحون والسميع والآلة الأندلسية، رشاشة ما ورد الشهاوي والخليع والبنة الفاسية، بناس فاس تعرف أبهة الشخصية المغربية، الأناقة والتاويل واللبسة الحرة تقليدية، الذوق الرفيع والتفريشة البهجوية. واليوم مدينة زاوق في صحاب المسؤولية، أهل فاس تعاني من التسيب وتدهور الحالة الأمنية، من تصرف بعض الأشخاص من رمي الأزبال في الأماكن العمومية، ومن نقص صيانة المنازل القديمة والأسوار والمآثر التاريخية. فاس يا فاس يا زين السمية، يا مولاة العيون السخونة والدافية، العباد الشافية. فاس يا فاس هي مدينة الذوق الرفيع في الفرح والعراس والشهوات بالتاويل والقياس، ولكن أهل فاس اليوم يعانيوا من حريق الدراس، من التلوث وكثرة الدحاس، وبهم الأمن ما يدوز عليهم نعاس. فاس يا فاس يا سلبة القلوم جميع الناس، فاس يا فاس. أخوكم بريني شكريم، والسلام عليكم، تحياتي.